لكن ما تعرفيش الباشمهندس شوقي طالبني في ايه؟ ما هو مش معقول طبعا كل ما يطلب واحد اساله انت عاوزه في ايه. اصل بصراحه الواحد اول ما بيسمع اسم الباشمهندس شوقي ده بيصاب بالرعب. يا سلام، ليه يعني؟ هو كان امنا الغولة؟ لا يعني بس اصله من اول ما استلم الشغل وانا ملاحظ كده ان كل الموظفين خايفين منه. لانه راجل حقاني ودغري، وانت بنفسك شهدت بكده. فعلا انا مش ممكن انسى له ابدا موقفه النبيل ده معايا. طبعا ده دليل انه انسان. بالتالي انت اكتر واحده تقدري تتكلمي عنه لانك قريبه منه يعني. بصراحة انا عمري ما شفت انسان في نبل اخلاقه. اهلا يا باشمهندس. اهلا يا فندم. اهلا باشمهندس فتحي، ازيك؟ ازيك؟ اتفضل ارتاح ارتاح. سيبينا شويه تاني. حاضر يا فندم. ايه اخبارك؟ اخبار شغلك ايه؟ يعني اللي بيكلفني بيه الاستاذ جلال بعمله. يعني ايه اللي بيكلفك بيه بتعمله؟ الحقيقه يا باشمهندس هو ما بيحولش عليا غير الحاجات البسيطه. الظاهر انه ما عندوش ثقه في خبرتي يعني. طبعا ده شيء متوقع. عشان كده انا اخترتك عشان تكون معايا في مهمه كده بعد اوقات العمل الرسميه. مهمه ايه؟ شفت يا سي سعيد؟ زي ما قلت لك عمال اهو ينبش في الماضي ويدور في وسط الورق، يمكن يلاقي لنا غلطه واحده يودينا بيها في 60 داهيه. طب والعمل ايه دلوقتي يا جلال؟ ده قاعد طول الليل في مكتبه عمال سهران بيراجع في التراخيص. لا ويا ريت على كده وبس، ده بعت جاب المهندس فتحي عشان يساعده ويفهمه المستخبي. الموضوع ده هيضر ناس كتير. مش قادر افهم بس ازاي السيد رئيس الحي ساكت على الموضوع ده. ما انت عارف ان هما ما بيكلموش بعض، ورئيس الحي خايف لا شوقي ده يلسن عليه. خلاص السيد رئيس الحي يصدر قرار بان مراجعه التراخيص دي من اختصاصه هو مش من اختصاص شوقي. ويكاد المريب يقول خذوني. امال ايه بس؟ يعني ملهاش اي حل. بس لقيتها، مفيش قدامنا الا مرزوق. مرزوق بس هو اللي ممكن ينقذنا من الورطه اللي ممكن نقع فيها. تفتكر مرزوق في ايده يعمل ايه؟